لا نديم حاوي تحت السلة وماجوك بيتابع بنجاح وبيسجل نقطته الرابعة، بيتابع من offensive rebound لينزل فرق ل5. time out عم يطبق المدرب ألان أباز.